اذا انت ضايج وانت ضايجه حاولوا تضوجون بالزايد. لا لا، شاقه وياكم. جيب لك خياره، تعالوا ويانا. واليوم موضوعنا حساني. قبل ما نبدي قولوا هاي حسونا حبيبي، صب لنا شاي. يلا. كملوا الفيديو، كملوا. أقول لك حبيبي. اه حبيبي. صحيح أبوك راح يسجل كل الأملاك باسمك؟ الله، كل الاملاك لك، لك ولاهلك. كمل كمل. يا حبيبتي، الاملاك كلها باسمي. الله. يلا كملوا كملوا كملوا. لك لك. صح حبيبي هذا الكلام. ابوي اذا يشوفنا انا دا اشتغل ودا اتعب وسوى هذا الشيء قرره، بس انا اكيد ما انسى اخوي. حبيبي، هذا تعبك. أبوك لما اتخذ هذا القرار لأن أنت الوحيد اللي دا تتعب وأخوك مخلصها بس يم مرته. شاهنده، كلام زايد ما اسمع منك. كلام زايد ما اسمع، خوش كلام زايد ما اسمع، ايه. كلام زايد ما اسمع، يلا روح منا، يلا صراحة روح، كملوا. صح ابوي ظلم اخوي.